application identité حتى هي c'est une application linéaire هادو ce sont des exemples اللي هما زعما normaux اللي كنخدمو بهم ديما زعما اللي هما usuel ماشي كنخدمو بهم صافي usuel معروفين يعني إلا درنا f de u plus v راه غتعطينا u plus v يعني هي f de u plus f de v c'est normal زعما et puis symétrie centrale يعني f de بحال ما كنقولوا f de x égale à moins x هي هادي يعني إلا درنا f de ها هي يمكن دايرة شي حاجة هنا f de u égale à moins u إلا درنا f de u plus v غتعطينا moins u plus v هادشي اللي كاين هنا كنديروه هنا دونك هي moins u moins v إيوا هي f de u plus f de v إيوا عاوتاني داك f ديال 1 de u égale à moins 1 fois u هي 1 fois ناقص دخلنا الأقواس وهادي هي f de u donc هي 1 fois f de u donc c'est une application linéaire l'homothétie أصلا كياسوسي أصلا عندها داك اللاندا في الضرب عندها داك اللاندا في التعريف ديال داك l'application f lambda est linéaire f lambda est appelée homothétie de rapport lambda المهم سي نورمال ما غاديش زعما نحتاجو هادو غير سو سون غير دي زيكزومبل صافي اي دونك et donc pour E égale à R carré ça fait R carré يعني راه لو بلون لاندا ملي كنقولوا f de u égale à moins u غير درنا une représentation الU راه تكون طالعة لهنا دونك لا ريبريزونطاسيون ديال moins u راه غادي تكون هاكا دونك هادي هي داك لا فونكسيون شنو سماوها هما لا فونكسيون سونطرال symétrie centrale هي هادي و f ديال f لاندا المهم هاد l'homothétie égale à lambda u التمثيل ديالها داير فحال هاكا avec u هو الفيكتور ديريكتور donc soit alpha 1 هادي 1 alpha عرفت المهم soit alpha 1 alpha 2 jusqu'à alpha n appartenant à n avec n appartenant à n l'application phi définie par هاد l'ensemble ديال x1 x2 jusqu'à x1 ياك définition ديالها خديناها مثلا هي هادي دابا كنضربوا الفا 1 x1 الفا زائد الفا 2 x2 زائد وكنضربوها حتى هي سي اون فورم لينيير ولا سي اون ابليكاسيون لينيير علاش حقاش الا درنا x1 x2 تاتا جوسكا x1 ودرنا عاوتاني دابا هادي بحال هي او ديالنا و في ديالنا هي y اولا x بريم 1 x بريم 2 x بريم وهي غادا حتى x بريم 1 في التعريف ديالها شنو غادي تقلب لينا توينا هي الفا 1 x1 زائد الفا 2 x2 حتى الفا n x1 عاوتاني زائد الفا 1 x1 بريم زائد الفا 2 x1 x2 بريم وهي غادا حتى الفا n xn بريم ويعني ولا جيتو ديروا الانالوجي غتلقاوها هي في ديال هاد لي x1 x2 حتى xn زائد في ديال داك xn بريم x2 بريم حتى xn بريم c'est ça donc c'est une forme linéaire ça هي le résultat suivant est évident شنو دابا ما غاديش نبقاو نخدمو يعني نبينو داك الشرط الاول u plus v ونبينو داك عاد ناخدو لاندا u f ديال لاندا u وكذا بحال سوز اسباس فيكتوريال هي هذيك يعني اختصرنا علينا الشغل ما بقيناش نبينو ان u plus v appartenant à f و لاندا u plus v appartenant à f ولينا كنديمونطريو نيشان ان u plus lambda v ولا u plus alpha v appartenant à f نيشان هادشي اللي غنبقاو نديرو هنا غير هنا في الاول دارو هكا عاد من بعد غادي يعطيونا لا كاركتيريزاسيون سهله دونك l'application f est linéaire هاد l'application de e vers f est linéaire si et seulement si équivalence quel que soit alpha ou bêta appartenant à k quel que soit u ou v appartenant à e f ديال alpha u plus bêta v égale à alpha fois f de u plus bêta fois f de v c'est normal باينه يعني حقاش نعتبروا هذه هي grand u مثلا وهذه هي grand v or هي application linéaire donc f ديال grand u f زائد grand v شنو كتساوي f ديال grand u زائد f ديال grand v or عاوتاني application linéaire و grand u égale à alpha fois u
إيوا حنا ديجا application linéaire عندنا إلا كانت ألفا فوا لان إلا كانت F ديال لامدا U شنو كتساوي؟ راه كتساوي هي لامدا ديال F de U هي لامدا فوا F de U دونك غادي تخرج هاد ألفا U وهنا غادي تخرج بيتا على برا وغتبقى F V. En général, F est linéaire si et seulement si, quel que soit alpha 1, alpha 2 jusqu'à alpha n, quel que soit U1, U2 jusqu'à UN, F ديال alpha 1 U1 زائد alpha 2 U2 زائد يعني كنخدمو دوك جوج شروط في الأول كتولي لنا هي F ديال alpha 1 زائد F ديال alpha 2 زائد F ديال وهي غادا حتى ل F ديال alpha n ومن بعد هاد الضرب عاوتاني كنديرو الشرط الثاني كنخرجوه على برا كتولي لنا هي alpha 1 F U1 زائد alpha 2 F U2 هي غادا حتى alpha n F UN. Dans la pratique on utilise la هادي هي اللي غادي نبقاو نستخدمو ديما هي هادي كناخدو غير ألفا وحدة بحال قلت لكم السوز اسباس فيكتوريال كنقولو U plus ألفا في نيشان ماشي ألفا U plus بيتا في يعني بلا ما نتقلو علينا الشغل soit F une application linéaire si et seulement si quel que soit alpha appartenant à K quel que soit U V appartenant à E F ديال U زائد ألفا في خاصها تكون كتساوي F ديال U زائد ألفا F ديال V صافي سي نورمال. هادي c'est une démonstration هادي قالوا évidente علاش باسكو c'est une application linéaire. application linéaire يعني ناخدو البروبريتي الأولى نفرقو بيناتهم بجوج غتولي F de U زائد F ديال ألفا في عاوتاني داك F ديال ألفا في بما أنها application linéaire نخدمو لا ريغل الثانية c'est-à-dire F ديال ألفا في غتكون كتساوي هي ألفا فوا F de V وصافي حنا وصلنا لهادي donc c'est évident. Donc pour deuxième sens soit U ou V appartenant à E دابا في الأول بدينا من هنا وصلنا لهنا دابا غنبداو من هنا باش نوصلو لهنا U ou V appartenant à E إذا F de U plus V شنو غتكون كتساوي هي F de U plus F de V حقاش يعني على حساب هاد الشرح هذا إلا خدينا ألفا إيكال 1 F de U plus V شنو كتساوي إيكال F de U plus F de V ها هو الشرط الأول ديال لينيير. غادي ناخدو في الشرط الثاني إلا خدينا مثلا هادو pour U égale à 0 F ديال ألفا U pour plutôt pour معرفتش كيف دارو هنا هي هاديك خداو pour U égale à 0 هي هاديك pour U égale à 0 E F ديال 0 E زائد ألفا V شنو كتساوي كتساوي F ديال 0 E زائد F زائد ألفا فوا F de V F ديال 0 E شنو كتساوي في الأصل هي 0 F سي نورمال 0 F هي اللي عندنا قبل في داك البروبوزيسيون زائد ألفا F de V يعني شنو غادي